السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردا على تعليق سكر بتحكي لنا هل يؤثر على الإنجاب؟ طيب أهلا وسهلا فيك يا سكر، وخليني أجاوبك عن برنامج Feel Great. بالأول خليني أحكي لك شو هو برنامج Feel Great عشان تعرفي أنت الجواب إنه هل بيأثر على الإنجاب أم لا. برنامج Feel Great برنامج الصحة الأيضية اللي بيساعدنا على التخلص من مسببات أمراض نمط الحياة الحالية اللي هي متلازمة الأيض، واللي بتأثر بشكل مباشر وبشكل غير مباشر على تكيسات المبايض وعلى هرموناتنا، اللي بتأدي في أسباب كثيرة، يعني بتأدي منها إلى تأخر الإنجاب. عدد كثير كبير من مشتركات برنامج Feel Great كانوا يعانوا من تكيس المبايض اللي هو الوجه الآخر لمقاومة الأنسولين، بس تناولوا برنامج Feel Great والتزموا فيه من شهرين إلى 3، وفي منهم أكثر وفي منهم أقل، استطاعوا الحمد لله رب العالمين إنهم يتخلصوا من مشكلة التكيس أو على الأقل يخففوا منها، وبالتالي زادوا فرصهم بالحمل. وفي منهم فعلا حصل على ما شاء الله حمل بهذا البرنامج، بسم الله ما شاء الله، واستطاعوا إنهم يساعدوا أنفسهم يحصلوا على الحمل الجديد مع برنامج Feel Great. برنامج Feel Great برنامج صحة أيضية، هاي أشكاله الثلاث، هو منتشر حول العالم، موجود بيوصلك وين ما كنتي إن شاء الله، بيساعدك، نعم بيساعدك على موضوع الإنجاب. للحصول على برنامج Feel Great ولمعلومات أكثر ولاستشارة أكثر وأي استفسار تواصلي معي، معلوماتي في ال bio، أنا إن شاء الله بساعدك، وإن شاء الله بنكون مفاتيح للخير بكل مكان، وبنساعدك على النتيجة اللي بدك إياها. أهلا وسهلا فيكي، حياك الله.